صادق مجلس الحكومة أمس على نص مشروع مرسوم يتعلق بإصلاح المراكز الجهوية للاستثمار وإحداث اللجان الجهوية الموحدة للاستثمار. مصطفى الخلفي الناطق الرسمي باسم الحكومة نقل ما تدارسته الحكومة خلال مجلسها الأسبوعي بشأن مشروع مرسوم إصلاح المراكز الجهوية للاستثمار. سلمى غزالي. بعد مضي 3 أسابيع عن نشر قانون إصلاح المراكز الجهوية للاستثمار بالجريدة الرسمية، تدارس وصادق مجلس الحكومة أمس عن نص مشروع المرسوم ليدخل بذلك قانون إصلاح المراكز الجهوية للاستثمار وإحداث اللجان الجهوية الموحدة للاستثمار حيز التنفيذ. الحكومة كانت قد أحالت مشروع القانون على مجلس النواب في أكتوبر الماضي بعدما دعا الملك محمد السادس في خطاب عيد العرش نهاية يوليوز الماضي إلى السرعة في إنجاح 3 أوراش ضمنها ورش إصلاح المراكز الجهوية للاستثمار. مصطفى الخلفي الناطق الرسمي باسم الحكومة كشف خلال لقاء صحفي عقب المجلس الحكومي القانون الجديد الذي يحدد مهام المراكز الجهوية للاستثمار. واليوم تعتمد الحكومة نص مشروع المرسوم الذي يحدد السلطة الحكومية الوصية على المراكز الجهوية للاستثمار، الممثلين الجهويين للسلطات الحكومية أعضاء مجالس إدارة المراكز الجهوية للاستثمار، أيضا إسناد تقييم الأداء السنوي للمراكز الجهوية للاستثمار إلى مكاتب متخصصة في التقييم. المكاتب المتخصصة في التقييم يتم اختيارها وفق شروط وأشكال إبرام الصفقات الخاصة بالمراكز وفق ما أوضحه مصطفى الخلفي، مضيفا أن مشروع المرسوم سيحدد الأهداف الأساسية المتوخاة والمؤشرات المتعلقة بالمراكز ولائحة السلطات الحكومية المكونة للجنة الوزارية لقيادة إصلاح المراكز الجهوية للاستثمار وكيفيات سيرها وكتابتها.